السلام عليكم خوتي، نتمنى تكونوا بخير على خير باحسن الاحوال ان شاء الله. المهم خوت، فيديو جديد كيف العاده. المهم خوت، فيديو على واحد المنحة اللي دارتها الدولة الخوت، يوصل المقدار ديالها حتى 2500 درهم. المهم هادشي اللي غنتعرفوا عليه في هذا الفيديو. المهم كما تشوف معنا هنا، رسميا تم افتتاح التسجيل في منحه جداره 2024. شنو هي هاد الجداره؟ هي واحد المنحة شهرية كتعطى للتلاميذ الحاصلين على معدل متفوق في البكالوريا. هاد المنحة كتعطى من طرف مؤسسة مغربية لطلب FME. المهم خوت، القيمة ديال المنحة هي من 1000 درهم حتى 2500 درهم زائد حاسوب. المهم خوت، معايير الانتقاء: يكون معدل البكالوريا محصل عليه، الوسط الاجتماعي، الدخل الشهري للأسرة. شروط التسجيل هي يكون حاصل على شهادة بكالوريا 2024 أو 2023، جميع الشعب مقبولة، يعني تا bac libre يقدروا يتسجلوا في هاد المنحة ديال الجدارة، والسن غير محدد. خوت، الموقع ديال التسجيل هو هذا كما كتشوفوا، ولا نخليه لكم في اول commentaire. اما بالنسبة للوثائق المطلوبه، هي صوره فوتوغرافيه للمترشح او المترشحه، شهادة الدخل الابوين. المهم خوت، ديك الشهادة ديال شحال كيشد ديالك في الشهر. المهم بيان الحساب البنكي، ابوين معا او احد حساب غير المترشح. المهم خوت، يكون بيان ديال الحساب ديال الاب ديالك او الام ديالك، المهم على حساب شكون اللي مسؤول، المهم الاب من الاحسن. المهم بالنسبة للتسجيل راه باقي مفتوح الى غاية 30 يونيو 2024. المهم اخوتي، هادشي ما كان في la vidéo. ما تنساش واحد like واشتراك، partage مع صاحبك. المهم peace ليكم، نتلاقاو فيديو جديد.